قديش عمرك؟ يعني انت ما صدقتي انه عمري 23 سنة؟ ما بدي صدق. خلاص شيليه العمر، شيلي امه. ما بدي صدق. 27 عم بيقولوا لي، انا بصدقهم لهم 27. 27، 27 تقبلي؟ 27 okay. okay حلو. يلا انا حنام، انبسطت فيكم، بكره بنطلع okay؟ مع ال 27 ولا مع ال 23؟ مع ال 27. يلا تمام. يلا good night، حكمل انا شوي مع فانزاتو. bye. طلع طلع يا طلع، كيف بدي اطلع؟ انا نسيت، ها نسيت كيف. bye. يلا bye. هلا هلا bye. حلوة الدراما.